الاخبار؟ كل عام وانتم بخير يا رب. انت بخير. كل عام وانتم بخير. نورت العراق. كل عام وانتم بخير واهل العراق بخير يا رب. شكرا لك.